سعيد الأنصاري عن محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. وقال في اخره باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامه وان اعمال ابن ادم وقولهم يوسف. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالروميه ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر. قال حدثني احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عماره بن الخطاء عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبأسانيدكم الإمام مسلم قال رحمه الله تعالى في أول صحيحه بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الإيمان. قال بين مسلم بن الحجاج القشيري بعون الله نبتدئ وإياه ونستكفي وما توفيقنا إلا بالله جل جلاله. قال حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا وكيع عن كهمس عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه. قال حدثنا أبي قال حدثنا كهمس عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر قال كان أول من قال في القدر بالبصرة معبد للجهني فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو قال معتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب داخل المسجد فاكتنفته أنا وصاحبي أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إليه فقلت أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتفقهون العلم وذكر من وأنهم يزعمون أن لا قدر أن الأمر أنف. قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أمارتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العانة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. وقال في آخره حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا هشيم عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عبادة قال سمعت أبا ذر يقسم قسما إن هذان خصمان اختصموا في ربهم إنها نزلت في الذين برزوا يوم بدر حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث وعتبة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عبادة قال سمعت أبا ذر يقسم لنزلت هذان خصمان وذكر بمثل حديث هشيم. وبأسانيدكم إلى الإمام أبي داود في سننه قال في أوله كتاب الطهارة باب التخلي عند قضاء الحاجة. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي قال حدثنا عبد العزيز يعني محمد عن محمد يعني بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد. وقال في آخره باب الرجل يسب الدهر. قال حدثنا محمد بن الصباح بن سفيان وابن الصرح قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. قال ابن الصرح عن ابن المسيب مكان سعيد والله أعلم. وبإسنادكم إلى الإمام الترمذي قال في أول سننه أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
باب ما جاء لا تقبل صلاة بغير طهور. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن سماك بن حرب حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. قال هناد في حديثه إلا بطهور. هذا الحديث وصح شيء في هذا الباب وأحسن. وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس. وأبو المليح بن أسامة اسمه عامر ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي. وقال في آخره حدثنا هارون بن ابي علقمه الفروي المدني قال حدثني ابي عن هشام بن سعد عن سعيد بن ابي سعيد عن ابيه عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد اذهب الله عنكم عبيه الجاهليه وفخرها من اباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو ادم وادم من تراب. هذا حديث حسن صحيح وهذا اصح عندنا من الحديث الاول. وسعيد المقبري قد سمع من ابي هريره ويروي عن ابيه اشياء كثيره عن ابي هريره. وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد عن سعيد المقبري عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث ابي عامر عن هشام بن سعد. وبيسانيدكم الى الامام النسائي قال في اول سننه كتاب الطهاره تاويل قوله عز وجل اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق. قال اخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن الزهري عن ابي سلمه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا استيقظ احدكم من نومه فلا يغمس يده في وضوئه حتى يغسلها ثلاثا فان احدكم لا يدري اين باتت يده. وقال في اخره اخبرنا اسحاق بن ابراهيم قال انبانا جرير قال كان ابن شبرمه لا يشرب الا الماء واللبن. وباسنادكم الى الامام ابن ماجه قال في اول سننه باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا شريك عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما امرتكم به فخذوه ما نهيتكم عنه فانتهوا. وقال في اخره حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه واحمد بن سنان قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من احد الا له منزلان منزل في الجنه ومنزل في النار فاذا مات فدخل النار ورث اهل الجنه منزله فذلك قوله تعالى اولئك هم الوارثون. ما شاء الله ما شاء الله لا قوه. الله يبارك فيكم. الله يبارك فيكم. نعم. وبأسانيدكم إلى الإمام البخاري في صحيحه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يقول علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كان جدار المسجد عند المنبر ما كانت الشاة تجوزها. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال كنت آتي مع سلمة بن الأكوع فيصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف فقلت يا أبا مسلم أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب إذا توارت بالحجاب. قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء إن من أكل فليتم أو فليصوم ومن لم يأكل فلا يأكل. قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع رضي الله عنه قال امر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من اسلم ان يؤذن بالناس ان من كان اكل فليصم بقيه يومه ومن لم يكن اكل فليصم فان اليوم يوم عاشوراء. قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ اتي بجنازه فقالوا صل عليها فقال هل عليه دين؟ قالوا لا. قال فان ترك شيئا قالوا لا فصلى عليه ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا يا رسول الله صل عليها قال هل عليه دين؟ قيل نعم. قال فهل ترك شيئا؟ قالوا 3 دنانير فصلى عليها ثم أتي بالثالثة فقالوا صل عليها قال هل ترك شيئا؟ قالوا لا. قال فهل عليه دين؟ قالوا 3 دنانير. قال صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة تصلي عليه يا رسول الله وعلي دين فصلى عليه. قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بجنازة يصلي عليها
فقال هل عليه من دين؟ قالوا لا. فصلى عليه ثم أتي بجنازة أخرى فقال هل عليه من دين؟ قالوا نعم. قال صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة علي دينه يا رسول الله فصلى عليه. قال حدثنا أبو عاصم بن الضحاك بن مخلد عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نيرانا توقد يوم خيبر. قال على ما توقد هذه النيران؟ قالوا على الحمر الإنسية. قال اكسروها ونهرقوها. قالوا ألا نهرقها ونغسلها؟ قال اغسلوا. قال أبو عبد الله كان ابن أبي أويس يقول الحمر الأنسية بنصب الألف والنون. قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني حميد أن أنس حدثهم أن ربيع وهي بنت النضر كسرت ثنية جارية فطلبوا الأرش وطلبوا العفو فآبوا فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمرهم بالقصاص. فقال أنس بن النضر أتكسر ثنية الربيع يا رسول الله؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. فقال يا أنس كتاب الله القصاص فرضي القوم وعفوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. زاد الفزاري عن حميد عن أنس فرضي القوم وقبلوا الأرش. قال حدثنا النبي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ثم عددت الى ظل الشجره فلما خف الناس قال يا ابن الاكوع الا تبايع؟ قال قلت قد بايعت يا رسول الله. قال وايضا فبايعته الثانيه فقلت له يا ابا مسلم على اي شيء كنتم تبايعون يومئذ؟ قال على الموت. قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال اخبرنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة انه اخبره قال خرجت من المدينه ذاهبا نحو الغابه حتى اذا كنت بثنيه الغابه لقيني غلام لعبد الرحمن بن عوف. قلت ويحك ما بك؟ قال اخذت لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. قلت من اخذها؟ قال غطفان وفزاره. وصرخت 3 صرخات اسمعت ما بين لابتيها الى صباحا ثم دفعت حتى القاهم وقد اخذوها فجعلت ارميهم واقول انا ابن الاكوع واليوم يوم الرضع. فانسقطتها منهم قبل ان يشربوا فاقبلت بها اسوقها فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم الله ان القوم عطاش فاني احشلتهم ان يشربوا سقيهم فبعث باثرهم. فقال يا ابن الاكوع ملكت فتفجع ان القوم يقاون في قومهم. وبه قال حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حديث بن عثمان انه سال عبد الله بن مسلم صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم كان شيخا؟ قال كان في عنفقته شعرات بيض. قال حدثنا البكير بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد قال رايت اثر ضربه في ساق سلمه فقلت يا ابا مسلم ما هذه الضربه؟ قال هذه ضربه اصابتني يوم خيبر. فقال الناس اصيب سلمه. فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فنفث فيه 3 نفثات فما اشتكيتها حتى الساعه. قال حدثنا ابو عاصم بن الضحاك بن مخلد قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وغزوت مع ابن حارثه استعمله علينا. قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثنا حميد ان انس حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كتاب الله القصاص. قال حدثنا النبي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع قال لما امسوا يوم فتحوا خيبر اوقدوا النيران. قال النبي صلى الله عليه وسلم على ما اوقدتم هذه النيران؟ قالوا لحوم الحمر الانسيه. قال نهريق ما فيها واكبروا قدورها. فقام رجل من القوم فقال نهريق ما فيها ونغسلها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم او ذاك. قال حدثنا ابو عاصم عن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع قال النبي صلى الله عليه وسلم من ضحى منكم فليصبحن بعد 3 وبقي في بيته منه شيء. فلما كان العام المقبل قالوا يا رسول الله نفعل كما فعلنا العام الماضي. قال كلوا واطعموا وادخروا فان ذلك العام كان بالناس جهد فاردت ان تعينوا فيها. قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن عبيد عن سلمة قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم الى خيبر فقال رجل منهم اسمعنا يا عامل من منيناتك فحدا بهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من السائل؟ قالوا عامر. فقال رحمه الله. فقالوا يا رسول الله هلا ابدعتنا به؟ فاصيب صبيحه ليلته فقال القوم حبط عمله قتل نفسه. ولما رجعت وهم يتحدثون ان عامرا حبط عمله جئت الى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا نبي الله فذاك ابي وامي زعموا ان عامرا حبط عمله. فقال كذب من قال اني لولا اجرين اثنين انه لشهيد مجاهد واي قتل يزيده عليه. قال حدثنا الانصاري قال حدثنا حميد عن انس رضي الله عنه ان ابنه النضر لطمت جاريه فكسرت ثنيتها فاتوا النبي صلى الله عليه وسلم فامر بالقصاص. قال حدثنا ابو عاصم عن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجره فقال لي يا سلمة الا تبايع؟ قلت يا رسول الله قد بايعت في الاول. قال في الثاني. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عيسى بن طهمان
قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول نزلت آية الحجاب في زينب بنت جحش وأطعم عليها يومئذ خبزا ولحما وكانت تفخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وكانت تقول إن الله أنكحني في السماء. فجزاكم ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله يبارك فيكم ويتقبل منا ومنكم. أيها الأخوة، أجزت لكم بجميع مروياتي ومسموعاتي وكل ما تجوز روايته وتصح عليه درايته بالشرط المعتبرة عند أهل الحديث والأثر. أوصيكم وإياي بتقوى الله في السر والعلن وترك الفواحش ما ظهر منها وما بطن والمراقبة لله واتباع السنن والحياء من الله وحسن الظن بالله وألا نغفل عن ذكر الله وتلاوة كتابه وتدبر معانيه والسعي فيما يقربه إلى الله تعالى عز وجل وألا تنسوني وشيوخي من صالح دعواته في خلواته وجلواته في خلواتكم وجلواتكم وفقنا الله وإياه ووفقنا الله ولكم لما يحبه ويرضاه وسلك بنا طريق النجاة والحمد لله رب العالمين أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وبارك وسلم. الله خير سيد، بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم، الله يبارك فيكم وفي علومكم. تقبل الله منا ومنكم وبارك الله لنا في عمر شيخنا المبجل ومتعنا الله بعلومه وفيوضه ووفقنا الله سبحانه وتعالى الاستعداد لنستفيد منه جميعا. والله سبحانه وتعالى يعافيه بكل صحة وسلامة والله سبحانه وتعالى يبارك في صحته وسلامته. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين برحمته. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم شيخ، وفقكم الله تعالى. جزاكم الله خيرا.